يا هلا ويا مراحب. أنا وعدتكم أصدقائي إني راح أقول لكم على الشخصية، ما راح أخذ من وقتكم كتير وأشغلكم بيا. فأنا نظرا لطول الفيديو طبعا أنا بحاول إني أختصر قدر ما فيا، تمام، ولكن ما راح أخلي عندكم تساؤلات كتير على هاي الشخصية مين. أول شيء أنا حابة أورجيكم، راح أحط لكم كل شيء في صندوق الوصف، ولكن أنا طبعت كم من ورقة حتى أورجيكم إياها بهالطريقة. ما بعرف إذا حتكون واضحة أو لا. هي التوكيلات، تمام، من محاكم دبي. ما بعرف إذا واضح الختم أو لا في الكاميرا. وهذا التوكيل ثاني إقرار، تمام. وهذا كمان الختم بتاع تصديق الوثائق. ما بعرف إذا باين إنه الكاميرا عندي شوي مو واضحة.